عليكم، bonjour à tous، ان شاء الله كل تكونوا بخير وبافضل حال. ان شاء الله تكونوا تشاهدوا في هذا الفيديو وانتم بصحة جيده، ان شاء الله تكونوا en forme. ما نكذبش عليكم، راح نغسل la cocotte تاعي puisque الايامات اللي فاتوا كنت شوية مريضه، حكمتني forte grippe. ربي يبعد عليكم ان شاء الله المرض والشر، واللي مريض ربي يشافيه، واللي بصحته ان شاء الله ربي يدوم عليه الصحه. ولا عاودتي اول مرة تشاهدي الفيديو، likez la vidéo، abonnez-vous à ma chaîne، c'est gratuit. Likez la vidéo كما قلت و partagez la vidéo، ولا abonnيتي في la chaîne، في الزر الاحمر اضغطي على الجرس باش plutôt توصلك الاشعارات تاع الفيديوهات الجديدة اللي نديرها ان شاء الله باذن الله. اليوم راح ندير لكم فيديو تاع التنظيف. انا ما كذبش عليكم، كنت قلت لكم كنت شوية مريضه، donc ما كنتش لاتيا ندير les détails تاع التنظيف et tout. وثاني كنت مخليه la cocotte بالذمه شوية تخماج في هاد la partie. دوك نوريكم باش كي نعطي لكم un produit اللي يعني vraiment vraiment انا مجرباتو ويصلح لي دائما وينظف الاواني، surtout les cocottes والاواني تاع الالومنيوم، يقلبهم يشعلوا. دوك تشوفوا النتيجه. انا de toute façon ما قدرتش نخليها تزيد، plutôt تزيد تخماج اكثر من هكذا. انا واش نستعمل؟ نستعمل papier verre هذا باش نشمخ شوية، بصح de toute façon حنشمخ، راني déjà مستعملة منه اطراف. donc نستعملو ماشي غير في la cocotte. دوك ندير لكم d'autres vidéos واش نستعمل به هذا ال papier verre، papier verre اللي يكون هكذا واش يعيطوا ورق زجاجي. ونستعمل ثاني هذا le produit algérien، peut-être يقدر يصير انه كاين في البلدان العربيه. c'est un dégraissant professionnel، de toute façon ينحي les graisses، la marque Force Express. هذا بالذات كاين في l'orange، je pense كاين في ال vert قرعه صغيره. l'essentiel c'est un dégraissant تنحي به les graisses. دوك نوريكم طريقتي كيفاش نستعملو. نوريكم قبل la cocotte، راني نحيت لها الذرعين تاعها parce que راح ندير لها كيما حنا نقولوا les Algériens grand ménage، راح vraiment راح نغسلها. وخليتها، ما نكذبش عليكم مانيش موالفه نخليها لهاد الدرجه، خليتها وزدت مرض، donc راحت فيها complètement. donc نحيت لها الذرعين باش نقدر ندير لهنا ال produit تاعي لهنا. donc انا ما نقدرش نزيد نخليها فوق هاد الدرجه، ما نقدرش نزيد نخليها تكحل الكل، سمحوا لي. mais بصح حتى وتكون la cocotte تاعك حالتها يعني مزريه، يعني اكثر من هكذا، يعني تنحي هاد ال produit هذا Force Express تاع واش من كان marque ultra efficace. de toute façon c'est très très efficace. كون نوريكم تشوفي الفيديو، شفاو على الشكل نتاعها كيفاه كانت، راهي vraiment يعني حالتها ما تعجبش. راني نحيت لها الذرعين على جال باه نغسل هذه المنطقه. دوك نوري لكم، نقدم شوية la caméra. façon انا دوكا نحي هذا من نحطو هنايا. اول واحد يشاهد الفقه. وكنبدا نستعمل المنتوج الاول، ندير هنا في les bras هادو تاع la cocotte كيما كتشوفي هكذا. de toute façon كيما نقول هذا ال produit شوية c'est un، comment dirais-je، c'est un détergent، donc قاوي شوية على اليدين. استعملي قفازات التنظيف، لازم تستعمليهم، sinon ستار قريب تتكسر. l'essentiel كيما قلت لكم استعملي قفازات التنظيف. دوك راني خليت هذو، دوك نشمخهم ونزيد ندير شوية في la cocotte. دوك نحي انا هذا، نحي تاع la cocotte، راني حاولت نطلعو شوية ونزيد ثاني ندير لهنا، ندير في la cocotte كامل في هادو les coins هنا un peu partout. دوك نخليه reposer شوية ونزيد ندير لهنا في la cocotte من الداخل. دوك شفاو على الشكل تاعها مليح، ان شاء الله تكون الاضاءة باينه. شوفوا لهنا، شوفوا لهنا صفوريه منا، شفاو على الشكل تاعها. ان شاء الله تشوفوا الشكل تاعها باذن الله مختلف. حنا les Algériens ما كانش دار تخلو منها la cocotte، يعني طنجره الضغط، surtout هذا النوع انتشر بزاف في البيوت الجزائريه، même عند العرب. de toute façon je passe le bonjour للناس اللي راهي تشاهد فينا في كل مكان ان شاء الله. انا دوكا نديرها كامل ونخليها ت reposer شويه. دوكا نستعمل هذا le papier verre، يعني ورق الزجاج، وتشوفوا النتيجة بعينكم. خليه شويه، لازم يريح شوية ونعاود نولي لكم. دوك نقطع ورقة طرف، زوج طراف تاع papier verre هكذا، ونستعملها ننظف بهم la cocotte. دوكا راح نبدا لهنا في الذرعين تاع la cocotte. شوفوا لهنا فيها les dents، puisque ساعة ساعة de temps en temps هكذا شهرين 3 شهور ولا نحي الذرعين تاع la cocotte، puisque même تحكيها يعني في البلايص وكل، mais بصح ورا الذرعين لهنا ما يتنحاش الخماج. شوفي لهنا هاو tellement le produit مشى، يعني تفاعل شويه، يعني ما خليتش الوقت بزاف، هاو يتنحى غير يعني بيدي لهنا. voilà، شوفوا لهنا هاو اللي في بلاصة ال tournevis، plutôt. ال vis. شوف لهنا ها الخماج. Donc دوك نبدا نخدم لهنا في la cocotte. بسم الله. Donc je vais essayer، ما نطولش عليها بزاف، ما عنديش le temps، بصح دوك نبدا. بسم الله، نبدا في المناطق هذه. انا حنضغطها لهنا. Normalement تشوفوا déjà بدا يطير، شوف يكحل، يعني c'est tout à fait normal. ومن بعد انا كي نخلص ما نخليش هذا ال produit، كي نخلص راني حنستعمل Isis vaisselle، يعني مع يعني سائل غسل الاواني اللي عندي في الدار. الحاجة اللي عندكم، Isis ولا Pril ولا je sais pas la marque اللي عندكم. ان شاء الله تكوني واضحة. انا مانيش حابة نغسلها بالماء باش كي ما يروحش le produit. دوكا نجيب un chiffon برك وتشوفوا النتيجة. هاني شوفي درت من بعد، parce que كون نغسلها يروح le produit، donc حتى نخلص complètement ومن بعد نستعمل. شوفوا النتيجة، هاني شوفوا لهنا. هذه من برا. دوك ثاني نشوفوا منها. شوفوا لهنا نخيروا ثاني بلاصة شوية، par exemple كيما لهنا في النص. نكمل. انا قلت لكم اني جبت un chiffon، شوفوا النتيجة pour vous montrer. Voilà، donc نغسلها. تشوفوا من الداخل واللون تاعها تغير. دوك انا نكمل نحكها بال papier verre هذا. De toute façon الا عادت la cocotte تاعكم يعني الحالة تاعها يعني اكثر من هكذا، par exemple تلقاي بلاصة ما حبتش تنحى ولا facilement، زيدي دير لها deuxième couche هكذا وزيدي un temps de pause دقيقة ولا زوج. دوك انا نكمل نحكها كامل، يعني je ننظفها كامل même هذو les bras. ومن بعد قبل ما نقلب لها les bras نوري لكم هذا انا في les bras بال papier verre. شوفوا كيفاش ولاو يبرقوا، نحى هذاك الخماج. دوكا نكمل هذا الطرف هذا. شوفوا لنا la cocotte، راني خليت لها هاد البلايص شوية جوني صعاب، دوك نزيد لهم شوية produit. شوفوا لها راني حكيتها كامل بال papier verre. شوفوا لهنا راني خليت لها هادو باش ما تقولوش راح جابت كوكوطه واحدة اخرى جديدة وتصور فيها الفيديو. Donc pour montrer راهي la même، يعني على ربي شاهد نفس la cocotte. عندك وشنو، خلي هذا شوية للداخل، شوية جاني صعيب. Donc دوك نزيد له شوية تاع ال produit، نزيد له هنا شوية ال produit نخليه. De toute façon انتي عاد عندك le temps تقدري ديري le produit هكذا، ديري فيها le produit وتخليها تبات الليل كامل انت كاي في غرضها يعني. و le lendemain je veux dire كي تحكيها يعني تبان النتيجة افضل. Donc انا دوكا puisque انا محتاجتها، donc حابة ننظفها دوك tout de suite déjà puisque راني صبرت عليها بزاف. Donc نزيد لها شوية لهنا ونوري لكم النتيجة النهائية بعد ما نخلص la cocotte. ونزيد ثاني نغسلها ثاني لهنا الغطا نتاعها. شوفوا لهنا الغطا، ها بعينيكم تشوفوا لهنا. شوفوا منها كيفاه كانت، وشوفوا لهنا كي تنحي. شوفوا الفرق ما بين هذا، شوفوا كيفاه ان شاء الله يكون واضح. وشوفوا لهنا صفراء، شوفوا لهنا normalement الفرق واضح يعني. هاي الصفوريه منا ولا هنا كي حكيتها شوية بال papier verre. Donc فاش تبدلت. Donc نكمل la cocotte، هاي نفس la cocotte نكمل هذا شوية جاو صعاب، زدت لهم produit نخليه يريح شوية ونكملها كامل، نقب لها plutôt نركب لها الذرعين تاعها ونوريكم النتيجة النهائية. شوفوا لهنا راني حكيتو شوية تقريبا خلصت، نحيتها les endroits. شوفوا يعني صدقوني والله غير النتيجة يعني. يعني ان شاء الله كي تجربوا هذا ال produit هذا وراهو يعني papier verre، وهذا ال produit ان شاء الله تشريوه. يعني انا نستعملو، قلت لكم عندي بزاف استعمالات تستعملوه، تدعيو لي ان شاء الله كي تستعملوه. شوفوا le papier verre لهنا ينحي هذيك la couche، هو صح يطلق لك روله بصح ماشي حاجة يعني. دوكا كي تغسليه بالماء تولي، شوفوا لهنا la cocotte تولي تشعل، لهنا la cocotte تبدل الطول، يعني on dirait que واحدة اخرى. دوك نكمل انا هذا الطرف هذا اللي قعد. شوفوا لهنا راني نظفت لها هذا المكان هذا، هاي نفس la cocotte، ما تقولوش جبت واحدة اخرى puisque ها والجهة هذه مازال ما كملتهاش. donc انا راني نظفت هذه pour vous montrer برك الشكل والنتيجة النهائية، ماشي النتيجة l'avant، l'étape l'avant-dernière. شوفوا لهنا هي ولات تشعل، يعني on dirait que وحده جديدة. مازالت هذه الجهة دوك نكملها. شوفوا لهنا البنات اني كملت، pardon. شوفوا لهنا البنات اني كملت لهنا، شوفوا جهتين منا ومنا. البنات اني غسلت لها لهنا les bras تاعها ذرعين، يعني دوك نعاود نقلبهم parce que انا غسلتهم parce que يكون لهنا ثاني فيهم الليدام الزيوت هذيك اللي في la cocotte et tout. donc غسلتها مليح مليح من الداخل، درتها le produit باش يساعدني ان ثاني ولاو نظاف مليح. donc دوك نركبهم بالتورنوفيس ونعاود نولي لكم شوفوا شوية Isis liquide bien sûr، Isis vaisselle plutôt. دوك نحي لها اثار تاع ال produit هذاك puisque هذاك le détergent هذاك décapant هذاك شوية قوي. donc دوك نحي لها الصابون ونوريكم النتيجة النهائية. هاي la cocotte النتيجة النهائية، ركبت لها الذرعين تاعها، نتيجة جد مرضية، يعني on dirait que وحده جديدة ولا ما عندهاش ما استعملتيهاش بزاف. donc يعني وانا عندها des années هاد la cocotte وننظفها دائما، بصح قلت لكم المرة الاخيرة كنت مريضه واصلا خليتها شوية تخماج، يعني باش كي نوري لكم يعني مهما كانت يعني ال degré تاع الوسخ اللي يكون في la cocotte، يعني بهذا les deux produits هذه Force Express. دوك ندير ان شاء الله الصورة تاعها في الصورة المخصصة اللي جاية من برا في تاع الفيديو، و papier verre يعني ورق زجاجي ال couvercle. شوفوا لهنا ويبرق. اشتركوا في القناة، likez la vidéo، يعني فيديو يستحق يعني انكم ديروا like. donc النتيجة جد مرضية، ها هي تشعل شعيل ما شاء الله. جربوها تدعيو لي بالخير، و abonnez-vous sur Instagram، راني عندي الانستغرام تاعي Women Life DZ، تابعوني sur Instagram، je partage des recettes، des idées، des هكذا حوايج خفاف، des produits، des shampoings، donc اللي نستعملهم وانا نكون يعني النتيجة تاعهم جد مرضية ونشاركهم معكم. donc ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم باذن الله. الى اللقاء، الى اللقاء.